ما يجب من الحياء في النوم حين تنام فينا ذكريات من زمان لن يعود، تهزنا أفكارنا، تتورط الأحلام في ترتيب صيف بارد للقلب، في تعميم أسئلة عن الموتى ومن ظلوا على جرف سحيق بين لون الزعفران وزرقة اللاوعي، بين ترنحات الغيم والزيتون في وضح النهار وعتمة الصفصاف. لن نحتاج أكثر من هدوء لا يؤدي للتخوف من جديد. سوف نبقى عاقدين العزم ألا نفقد التفكير في تبرير ما آلت إليه الريح في قاع الزجاجة. غربة في غربة، قصة تتلو الصراع على مكان الخضى، قصة تتلو الصراع على مكان للخضى. يا أيها السفر المبالغ في الحنين، إليك نرحل باردين وجاهزين لكل شيء واضح، فقد اعترفنا أننا ضعفاء، نجتاز الحياة كما يجب.